مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. قبل عدة سنوات كان الحضور المغربي محدودا للغاية في دول إفريقيا الشرقية، ما جعل عديد الدول الإفريقية تتجرأ على المغرب وتعترف بجبهة البوليزاريو خاصة في شرق إفريقيا، والتي تتكون من عديد الدول من أبرزها كينيا، تنزانيا، إثيوبيا، الصومال، إريتريا، جيبوتي وغيرها. وهذه الوضعية التي لا تليق بالمملكة بدأت تتغير منذ مدة 5 سنوات تقريبا، خاصة عندما نزل المغرب بثقله الاقتصادي وخبراته في مجال الفوسفات، حيث تمتلك المغرب ثلث أو 3/4 الاحتياطي العالمي، وهي كذلك أكبر مصدر في العالم من هذه المادة الحيوية التي تستعمل بشكل رئيسي في الزراعة وتحقيق محاصيل زراعية تلبي حاجيات الغذائية لدول العالم. وهذا ما تحتاجه دول شرق أفريقيا خاصة بعد انتشار المجاعات والضغط الاقتصادي على تلك الدول التي تلتجئ للاستيراد وإهدار العملة الصعبة والوقوع في فخ التبعية للغرب وبالتالي فقدان السيادة. بالإضافة إلى تمكن المغرب من قطاعات اقتصادية واعدة أخرى تحتاجها تلك الدول وبشدة. وفي خضم هذه الصورة الجغرافية للمنطقة نجد مصر التي لها اليد العليا في شرق القارة السمراء، سواء عسكريا أو اقتصاديا أو حتى سياسيا. ومصر دولة حليفة للمغرب وتعترف بمغربية الصحراء، والمغرب لديها مشاريع عملاقة تقدر بمليارات الدولارات، من المخطط أن تقوم بإنشائها في أثيوبيا. وأثيوبيا نفسها هي أكثر الدول التي تهدد المصالح المصرية المائية عبر سد الخراب الذي تبنيه الآن. وبناء عليه يمكن لنا الآن التساؤل حول التمشي الذي اعتمدته المغرب في شرق إفريقيا وحققت مصالحها الاقتصادية والسياسية المطلوبة دون أن تمس بالعلاقات المصرية المغربية الاستراتيجية في القارة، بل وبمباركة مصر نفسها، يعني ضرب عصفورين بحجر واحد. كل هذا وأكثر بإذن الله سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أثيوبيا من أسرع الاقتصادات في العالم وثاني أكبر سوق استهلاكية في قارة إفريقيا، بعدد سكان يتجاوز 120 مليون نسمة، بعد نيجيريا التي يبلغ عدد سكانها 220 مليون نسمة. دولة محورية في شرق إفريقيا وفيها منبع النيل الأزرق، وفيها أراضٍ خصبة للغاية نظرا لتوفر المياه فيها. وفي هذا السياق قررت المملكة قبل سنة من الآن إنشاء مجمع لمصانع الفوسفات بقيمة 3.7 مليار دولار في أثيوبيا لتلبية حاجيات أثيوبيا وشرق إفريقيا بأسره. وهذا أدى لتقارب أثيوبي مغربي كاد أن يثمر اعتراف أثيوبي بمغربية الصحراء، خاصة وأن مقر الاتحاد الأفريقي يوجد في العاصمة الأثيوبية أديس أبابا، وهذا سيكون له تداعيات سياسية على القارة السمراء كافة. ولكن دخول الدبلوماسية المصرية على الخط في محاولة لمحاصرة أثيوبيا اقتصاديا، والتي تعمل بهذه الاستراتيجية منذ سنوات، حيث تقوم بمشاريع عملاقة في الدول المجاورة لأثيوبيا. ومن أبرز هذه المشاريع سد تنزانيا العملاق الذي بنته الشركات المصرية بمليارات الدولارات، والذي سيؤثر سلبا على سد الخراب الأثيوبي. وكنت قد خصصت حلقة حول هذا الموضوع يمكنكم متابعتها فيها كل التفاصيل. بالإضافة إلى هذا نجد اشتعال حرب أهلية في أثيوبيا الآن بين الأورومو والتيغراي، ودخول الجماعات المسلحة على الخط الذي بدوره أدى إلى انفلات أمني في البلاد غير مسبوق. وحتى لو لم يكن هنالك حرب أهلية في أثيوبيا، فالمغرب حريصة على علاقات متينة مع مصر، ولا يريدون أن تنسحب من اعترافها بمغربية الصحراء، لأنه في حالة استثمار المغرب في أثيوبيا مليارات الدولارات سوف ينتعش اقتصاد أثيوبيا، وهذا سوف يجعلها تعمل على التحكم في مصر عبر ورقة المياه. وهذا ما لن
تسمح به مصر، ومصر كما نعرف أقوى جيش عربي وإفريقي لديها نفوذ في السودان وفي ليبيا وحتى داخل الأراضي الفلسطينية خصوصا في إقليم غزة، وهي ثاني أقوى اقتصاد عربي وثاني كذلك أقوى اقتصاد في قارة إفريقيا، ومركز تجارة مهم، لديها قناة السويس، وأكثر دولة تأثيرا في المشهد العربي سواء ثقافيا عبر الأفلام والمسلسلات والإعلام وغيرها، وكذلك عبر تحالفات التي تبنيها في المنطقة خصوصا مع السعودية والمشرق العربي عموما. لذلك تمثل الحل في نقل مجمع مصانع الفوسفات الذي كان سيتم بناؤه في أثيوبيا إلى الدولة الكينية، ومنه سيتم التصدير إلى كافة الدول شرق أفريقيا، وهذا كان له العديد من التداعيات السياسية المباشرة، أبرزها سحب اعتراف كينيا بموقفها العدائي تجاه الصحراء المغربية، وهذا الاعتراف لا يقل أهمية عن اعتراف أي دولة محورية أخرى في قارة إفريقيا. فكينيا عدد سكانها 64 مليون نسمة، وخلال 20 سنة القادمة سيبلغ 100 مليون نسمة، يعني سوق ضخمة للغاية. لديها مساحة شاسعة من الأراضي الخصبة والمياه متوفرة بكميات كبيرة، وهذا عامل مشجع للزراعة. المغرب عنده أكبر شركة أسمدة في العالم، وكينيا ستسوق الفوسفات المغربي الخام والذي سيتم صناعته داخل مجمع المصانع المزمع بناؤه، وبالتالي توفر المياه والأراضي الزراعية الصالحة والأسمدة يساوي تحقيق إنتاج فلاحي وفير. الأمر بسيط، 1 مع 1 يساوي 2، خاصة وأن كينيا تلعب دورا رئيسيا في اقتصاد المستقبل، فلقد تم مؤخرا ربط كينيا بشبكة سكك حديد عملاقة بتمويل صيني في إطار طريق الحرير، وهذا ما ستستخدمه المغرب في تصدير الأسمدة إلى دول الجوار عبر كينيا، يعني الفوسفات المغربي سيكون تحت علامة صنع في كينيا، وهذا سوف يعزز العلاقات بين الدولتين، خصوصا وأن هذه المصانع سوف تشغل آلاف العمال الكينيين، وكينيا حقيقة دولة رائدة معلوماتيا وتكنولوجيا في شرق إفريقيا. تصور أن كينيا أول دولة تدخل خدمات تحويل الأموال عبر الهاتف المحمول، والآن أكثر من 60% من الكينيين البالغين يتعاملون من خلال هواتفهم المحمولة، وهذا أمر استثنائي للغاية في قارة إفريقيا. والمفاجأة أن المغرب لديه مشاريع عملاقة لبناء مجمعات للفوسفات في عديد الدول الأفريقية المحورية الأخرى مثل نيجيريا، مثل الغابون، ومثل الكوت ديفوار، وكذلك ستصبح المغرب مسؤولة عن الأمن الغذائي في هذه الدول الأفريقية المحورية. بالتالي المغرب أصبحت رسميا مسؤولة عبر هذه المشاريع عن الأمن الغذائي في كل القارة الأفريقية. وبناء على ما سبق ذكره يمكن لنا التساؤل: هل المغرب قادر على التمركز في عديد القطاعات الأخرى داخل كينيا ما عدا الفوسفات؟ أجل عزيزي المتابع، فبالنسبة مثلا لقطاع البنوك نجد أن البنوك المغربية لديها ثقل اقتصادي في القارة، حيث نجد 8 بنوك مغربية في قائمة أغنى 100 بنك أفريقي، وهذا سيمكنها من تمويل المشاريع شرق القارة وتحقيق أرباح ضخمة. ولديها كذلك 3 بنوك مغربية بارزة على الساحة الأفريقية تمتلك أكثر من 25 فرع في 25 دولة أفريقية، وتبحث عن التوسع أكثر في شرق إفريقيا نظرا لأن أغلب فروعها في غرب وجنوب إفريقيا. ولا ننسى قطاع الاتصالات الذي تعتبر المغرب في مقدمة الدول الأفريقية، خصوصا وأن هذه الدول تبحث عن مستثمرين في هذه المجالات الواعدة. وللمغرب كذلك أسطول جوي من أكبر المنصات في إفريقيا عبر 42 رحلة طيران أسبوعية نحو وجهات إفريقية، وهذا سوف يساهم في تطوير حركة المسافرين بين شرق إفريقيا وغربها والعالم. ولا ننسى أن كينيا هي الدولة الأبرز التي ترتبط بطريق الحرير الصيني كما ذكرت، والذي يعتبر أغلى مشروع في التاريخ، وبالتالي ربط الموانئ الكينية بالمطارات هذا سوف يساهم في ارتفاع عدد الرحلات الأسبوعية للخطوط المغربية لتتجاوز 60 رحلة أسبوعية، وتكون أبرز ناقل جوي في قارة إفريقيا في حال نجاح هذه الاستراتيجية. والمغرب كذلك ثاني أكبر دولة تبني سدودا في قارة إفريقيا بعد جنوب إفريقيا. وأفريقيا محتاجة للسدود ليس فقط لتوفير المياه والكهرباء، بل للحماية من الفيضانات المتكررة نظرا لوفرة المياه. وأخيرا وليس آخرا، ما يميز المغرب في دبلوماسيتها الحالية هي جلب
الحزب الحاكم والمعارضة لصف المملكة المغربية. يعني حتى لو تغير الحزب الحاكم فهذا لن يغير شيئا من موقف الرسمي للدولة الكينية تجاه مغربية الصحراء، ويتجلى هذا من خلال تصريح زعيم حزب المعارضة ريلا أودينغ: لا يجب مهاجمة قرار الرئيس ويليام روتو لأن المغرب أصبح شريكا مميزا لكينيا. كل هذه الأحداث تدور مع الحفاظ على المصالح المصرية في المنطقة، ومصر أصلا تلعب دور الوسيط في شرق إفريقيا لإنجاح المشاريع المغربية. ومصر حينما تتوجه إلى غرب إفريقيا ستكون المغرب مرحبة بأن تكون الوسيط الذي يسهل تغلغلها في غرب القارة. نظرا للروابط المغربية التاريخية وحجم معاملاتها الاقتصادية في غرب القارة ومعرفتها الجيدة لهذه البلدان. وأبرز مثال على التطور المصري المغربي أرشح لكم حلقة سوف تجدونها في صندوق الوصف أو في نهاية هذه الحلقة، سوف تجدونها في نهايته. وهذا التعاون والتكامل الاقتصادي والسياسي هو ما نريد أن نشاهده في عالمنا العربي. فتحيا تونس، وتحيا المملكة المغربية، وتحيا جمهورية مصر العربية، وتحيا كل الأمة العربية. أرجو أن تكون الاستفادة قد حصلت. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لنصل إلى 100,000 مشترك في هذه السنة. وأراكم يوم الخميس القادم بتوقيت الرباط على الساعة 5 مساء.